الشيف ريشار بيلاقيكم من الاثنين للجمعة بحلقات مختلفة من ولا أطيب. تنين الأكل المغذي مع الاختصاصيين، ثلاثة المطبخ والمشاهير، وضيف الحلقة روني مهنا. شو عندك نزل شيف؟ شايف كيف بس دبلهم الخضرة بتطلع اول شيء طعمة الخضرة عم تقرش. الأربعة تنوع المطبخ الغربي، الخميس سحر المطبخ الشرقي، الجمعة طبخة من إيد ضيف. ولا أطيب يوميا 2 الظهر على الجديد. That you're hungry too.